هلا والله، اليوم رجعت لكم معنا احمد، بس اسمه ستيف. يلا شباب، والله احمد اليوم له مشكلة. ايه يلا يلا بس. احمد بدك تاكل بطاطا؟ ها؟ احمد احمد احمد، واللون أزرق. طيب يا هون يا شباب تحطوا ال gold هيك وبتعملوا هيك احمر. احمد احمد، فيديو لشو؟ احمد احمد رد. نعم. كم تعمل فيديو؟ العب صور انا عمورة. هذا هون لك حط هون كلهم. ما ياكل. كلهم هونيك، يلا حطهم عليك. بس ما صور انا اطافي عشان ما نجيب يا حمود لون احمر. انا حطيت وخلصت. نجيب هون، نفوت هون، نجيب هذا اللون الاحمر. ونحط هيك الراس بثلاثة، ونحط هيك هيك. حطت لزيقة عليه تحت ليا. بلزق بس. يا عم مش تظهر يعني. طلع على القد بس بلزقه عشان ما عادش ينزاح. ايوه هيك هيك. يا جماعة اليوم ايش بوشيه؟ والله اليوم يا زلمة شو بشوف. طيب وهذا الفيديو يا شباب هلا اللي شفتوه اعملونا like و share عليه. وما تنسوا تحطوا like واشتراك وتدقوا جر هذا. أحمد. نجيب شو اسمه، يلا نطلعه، نجيب لون أبيض. okay كما شفتوا نحط هيك. بسرعة. شو؟ بسرعة. شو؟ شو فيه؟